تعالوا نروح مع بعض القصبة ونجرب نلبس خيط الروح الجزائري والحايق. أول شي صحيت من النوم، فطرت، جهزت حالي، وبعدين طلعت من الأوتيل وكنت كثير متحمسة وكثير تعرفوني بحب الجزائر. رحت على منطقة اسمها القصبة الجزائرية، ظليت اتمشى في الأحياء الشعبية، وبعدين رحت حتى ألبس اللباس التقليدي الجزائري اللي كانوا يلبسوه النساء الجزائريات قبل الاستعمار، وهو بما يسمى الحايك وخيط الروح الجزائري، واكتشفت انه كثير يشبه السفساري التونسي تبعنا.